نازل game مصنف انا ورفقاتي بخريطة سولارا، ناولت الاول ب headshot وقلت له وين رايح يا حارة، ومن بعدها توجهت لل squad الثاني، سناولت الاول وبربرته. والصراحة انا ارتعبت لاني فتت بين ال squad وانا مالي عرفان، سرقت ال kill الثاني وانا قرفان، والثالث يا شباب بربرته، واخر واحد من squad ه انتحر. فتوجهت لل squad الثاني قبل ما يصير الدنيا ليل ويطلع القمر، فلقيت واحد عم يهرب بشخصية الشبح، قدحته هدين وذبحته ذبح. فاجا واحد بده يغدرني ويفزع له، فحلفت الا لازم فنشه. من بعد ما فنشته يا شباب اجاني مين؟ الصاحب الفزيع اللي الله لا يحرمنا من هيك فزعه. حطيت ثلجه وقلت له جاي تغدرني، اقعد لك تقبرني. من بعدها هجم علي squad ه من ورا، حطيت ثلجه وقلت اكلنا هوا، فنشته يا شباب مثل رفيقه، وقلت لهم يلي بده يبش على شامي هذا طريقه. حاول يغدرني يا شباب فعبيت دماتي، ومن بعدها طلعت له بحركات ميماتي، سناولت الثالث وقلت له وين رايح يا حميماتي، واخر واحد قلت له تعال بدي جوزك حماتي. قدحته ضرب بال SCAR وضاع ال aim، ومن بعدها نهيت هذا ال squad يا زين. وطبعا هذا ال game اسطوري، فانا اختصرت لكم قد ما بقدر منه لانه صراحة كثير طويل. اجانا واحد من على الحبلة ونوك رفيقتي بال squad، قلت له يخرب بيتك من حالك، يلي هجم على الشامي ما عاش ومات. والثاني لاطيلي على الاسطوح مثل الصوص، طلعت فوق رفيقتي والثلجات ونزلته قلت له عود لك فلعوص. فضل اخر اثنين بال game يا شباب، سناولت الاول من فوق لحتى مات، ورحت لعنده دحشت له السيف بطيبه قلبه. واخر واحد بال game حاولت اقتله بالسيف، ولكن اخذوه رفقاتي يا حيف. نهيت هذا ال game ب 17 kill و booyah، ولهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. لا تقصروا معي بال like وال follow، وبشوفكم في فيديو جديد. سلام.